بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. موعدنا اليوم مع قوله صلى الله عليه وسلم: رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. وتحدثنا في الحلقتين الماضيتين عن رفع القلم عن المخطئ وعن الناس، واليوم نتحدث عن رفع القلم عن المكره، لقوله صلى الله عليه وسلم: وعما استكرهوا عليه. المكره هو الذي يفعل الشيء رغما عنه، أي بخلاف إرادته، والإكراه هو أن ترغم الشخص أو الإنسان على أن يفعل بخلاف ما يرغب، فهذا يسمى مكره، والذي يفعل ذلك يسمى المكره بكسر الراء، والذي أكره على الشيء يسمى المكره بفتح الراء. فما هي قصة هذا الإكراه؟ وما موقعه في الشريعة الإسلامية؟ لا بد أن يكون الإنسان مقتنعا بكل ما يفعله. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى يحاسبه على نيته في فعله، فلا بد أن يكون المرء ناويا بفعله وجه الله، لأن الله سبحانه وتعالى لا يقبل العمل إلا إذا كان خالصا لوجه الله الكريم، وناويا به أو ناويا بفعله وجه الله سبحانه. طيب، إذا فعلت شيئا لا أرغب فيه، إذن فأنت مكره عليه، أي مضطر إليه. الله سبحانه وتعالى حرم عليك أكل الميتة، ولكن إذا سار الإنسان في الصحراء واضطر، يسمى هذا مضطر، اضطر لأنه لا يجد شيئا يأكله، أن يأكل الميتة، فهذا مضطر مكره على هذا الفعل. لكن هذا لا نسميه المكره إلا إذا كان هناك شخص يرغمه على أن يفعل هذا الشيء. هل يتصور ذلك؟ نعم، كثير. قد يكره المرء رجلا غيره ليفعل فعلا محرما. الكفار قديما وحديثا أيضا كانوا يكرهون بعض المسلمين على أن يكفروا بالله سبحانه، فيتلفظ بكلمة الكفر، أو يسب النبي صلى الله عليه وسلم عافانا الله، أو أن يفعل المحرم. قبل ذلك في عصر صدر الإسلام، في بداية الدعوة الإسلامية، كان بعض المسلمين الفقراء الضعاف يكرههم الأغنياء الأقوياء على أن يكفروا بالله سبحانه. حدث هذا مع بعض الصحابة، فقال له: لتقولن كلمة الكفر أو لتكفرن بمحمد صلى الله عليه وسلم، أو لأفعلن وأفعلن وأفعلن وأقتلنك. فهذا الرجل تلفظ بكلمة الكفر وكفر بالنبي صلى الله عليه وسلم، ثم جاء حزينا فذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له: يا رسول الله، لم يتغير في قلبي شيء من حبك ولا حب الإسلام، ولكنني أكرهت على ذلك إكراها. فأنزل الله سبحانه وتعالى قوله: بسم الله الرحمن الرحيم: إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. قد يكره الإنسان غيره على أن يطلق زوجته. هل هذا الإكراه يقع؟ قال العلماء: هذا الإكراه لا أساس له من الصحة ولا أثر له في فعل الإنسان، فكأن الإنسان لم يطلق، فكأن الإنسان لم يكفر بالله. ونعود إلى الحالة الأولى: ما قلبك وإحساسه؟ ما هي نيتك؟ ما هو عقلك؟ هل تكفر بالله بعقلك ونيتك ووجدانك، أم أنك تقول هذا بلسانك فقط؟ لا، أقوله بلساني، إذن فأنت مكره. نعم، إذن لا يؤاخذك الله عليه ولا يكتب عليك في صحيفة السيئات. رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرشدنا إلى ما فيه الخير. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.